بسم الله الرحمن الرحيم. يوم جديد من ايامنا في اسكندرية وبالتحديد النهاردة. طبعا شايفين كل شواطئ اسكندرية رفعت الراية الحمراء اللي احنا شايفينها ديت. وطبعا معنى رفع الراية الحمراء ان كل شواطئ اسكندرية فيها ارتفاع للامواج، وبالتالي في حالة خطر طبعا على نزول حضرتك البحر. ولو نزلت بقى لازم تتوخى الحذر ولازم ما تدخلش جوه، خليك زي الناس اللي احنا شايفينها قدامنا ديت. صورنا النهاردة وقلنا نتابع اخر الاخبار اللي بتحصل بالنسبة لارتفاع الامواج. رحنا شاطئ البوريفاج زي ما حضراتكم شايفين، لقينا الناس كتير جدا طبعا في الشاطئ. الناس هنا في الشاطئ كتير جدا، البوريفاج طبعا مليان. الناس طبعا مش بيهمها من اي حاجة بتتقال، الناس جاية تصيف. فبالتالي كانت أول الجولة معانا النهاردة كان شاطئ البوريفاج. طبعا شاطئ البوريفاج يعتبر من أفضل الشواطئ اللي مميزة جدا في اسكندرية، شاطئ البوريفاج السياحي. سعر التذكرة 25 جنيه زي ما قلنا واتكلمنا قبل كده. سعر التذكرة في شاطئ البوريفاج يا جماعة، البوريفاج مليان برضو، يعني كنا صورناه في العيد كان زحمة جدا. ممكن تكون الزحمة خفت شوية عن العيد، ولكن هنشوف دلوقتي برضو، هنتمشى ونكمل باقي الشواطئ وهنشوف مع حضراتكم واحنا متابعين الشواطئ برضو الباقية. معانا شاطئ سيدي بشر كمان، ومعانا شواطئ تانية هنشوف الشواطئ دي. معانا ميامي كمان هنشوفهم زحمة ولا لا. شايفين عدد كبير جدا في المية. شايفين كمان لو ركزنا جوه هنلاقي ان فعلا في ارتفاع للامواج. كده بقى ده الممشى السياحي الجديد اللي موجود على شارع 45 في العصافرة. ده شكل الممشى السياحي. طبعا المنطقة هنا اتغيرت بالكامل، ومحافظ اسكندرية في متابعة دايمة طبعا للمنطقة هنا. بشوف طبعا لقاءات كتير معاه في المنطقة هنا على الممشى السياحي. مشروع بجد يشرف، مشروع جميل جدا. خليني بقى اقول لحضراتكم لو اول مرة تشوفونا، دي قناتكم ياسر هيروح فين. القناة طبعا خاصة بكل حاجة بتحصل في اسكندرية، بنتابع الجديد اول باول. طبعا لو حضرتك اول مرة تشوفنا ما تنساش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس على الكل عشان يوصلك مننا كل جديد. الايام اللي جاية طبعا هنغطي كل حاجة بتحصل في اسكندرية خلال فصل الصيف. جولات طبعا في كل مكان في اسكندرية، شقق للإيجار، كل ده هتلاقيه موجود عندنا بإذن الله. طبعا دي كده المنطقة اللي على ايدك الشمال في آخر شاطئ البوريفاج. طبعا ده اهو البرج الشبيه طبعا لكوبري ستانلي. انا شفت النهاردة كمان حاجة جميلة جدا، ان كوبري ستانلي اشتغل يا جماعة والناس كانت عليه وبتتصور. دي حاجة برضو بسطتني جدا. شايفين بقى بسبب ارتفاع الامواج شفنا حاجة كده لونها اسود موجودة طبعا في بداية المية من بره على الشاطئ. دي ما كناش بنشوفها في الايام اللي فاتت، ولكن بسبب ارتفاع الامواج طبعا الموج بيجيب اللي جوه كله بيطلعه بره، زي ما احنا شايفين السواد اللي على الشاطئ ده. والمنطقة اللي على ايدينا الشمال دي اللي اتكلمنا وقلنا عليها مرارا وتكرارا، المنطقة دي تعتبر زي حمام سباحة. لون المية فيها جميل جدا ونضيف جدا، ولو حضرتك معاك اطفال بقى يبقى تيجي المنطقة دي الافضل بالنسبة لك. وموجود بعديها كده برضو على ايدك الشمال كافيتيريا جميلة جدا. شايفين طبعا السواد اللي في المية، كل ده طبعا نتيجة لارتفاع الامواج. فطبعا بالتالي الموج بيجيب الحاجات اللي من جوه بيطلعها بره هنا على الشاطئ. شايفين شكل الموج جوه عامل ازاي. وخليني اقول لحضراتكم ان احنا النهارده حصلت حالة غرق. دي طبعا حالة غرق لا إرادية لأي حد بيشتغل في الشواطئ، لأنها حصلت في منطقة كليوباترا. شاب من البحيرة اتوفى امبارح، طبعا غرق امبارح ما بين الساعة 5 للساعة 5:30. كان جاي طبعا يتفسح مع صحابه ونزل في منطقة كليوباترا على كورنيش اسكندرية. كليوباترا طبعا كلنا عارفينها بعد منطقة سيدي جابر بالظبط. فالشاب طبعا توفاه الله امبارح غرق. والنهاردة كنا طبعا بنتابع ايه اخر اخبار حالة الغرق. كان لسه محمد الشاب اللي توفى من البحيرة كان لسه طبعا ما طلعش من المية، واهله كانوا قاعدين على الشاطئ في انتظار خروج جثمان محمد. طبعا نتمنى ونحتسب محمد عند الله شهيد. انتقلنا كده ورحنا لشاطئ سيدي بشر. طبعا سيدي بشر الغريب في السنة دي ان هو صيف وشتاء بقى في ارتفاع كبير جدا للامواج. ده كورنيش سيدي بشر.
طبعا خلاص الزحمة بدأت لان احنا دخلنا فصل الصيف، فهتلاقي المنطقة دي بالتالي زحمة جدا طول فترات السنة. على شمالنا كده كمان شارع خليل حمادة اللي كان حصل فيه انهيار العقار طبعا بتاع شارع خليل حمادة قبل عيد الأضحى. شايفين كده ده كده طريق الكورنيش والعمارات طبعا اللي موجودة على الكورنيش مباشرة. معظم العمارات دي فيها شقق سكنية للإيجار، شقق مفروشة بتبقى للإيجار. هتقولي الأسعار هنا كام؟ هقول لحضرتك ممكن معاك بقى من 1500 وطالع، لأن احنا هنا يعتبر في منطقة جميلة جدا في وسط المصايف، قريب جدا من ميامي. معانا كمان في ظهرنا شارع خالد بن الوليد، وبالتالي هتلاقي أسعار الإيجار هنا غالية جدا. والحواجز اللي قدامنا ديت والبلوكات دي كانت محطوطة حاجز للمياه، ولكن المنطقة هنا خلاص بقت على طول فيها ارتفاع كبير جدا للأمواج. وبالرغم طبعا من ان الشاطئ مرفوع في الراية الحمراء، يعني في ارتفاع كبير للأمواج، الناس في المية بعدد كبير زي ما انتم شايفين طبعا. الحواجز دي كان تم وضعها طبعا في احد النوات اللي جت في فصل الشتاء اللي عدى ده. كان في طبعا كذا نوة جم ورا بعض كانوا متأخرين، ولكن طبعا بسبب التغيرات المناخية الدنيا كانت متلخبطة في الشتاء اللي عدى. شايفين شكل الحواجز. طبعا المنطقة هنا كان حصل فيها ارتفاعات كبيرة جدا للأمواج. عايز اقول لحضرتك انك لو بتيجي سيدي بشر، المنطقة اللي احنا فيها ديت اسمها شاطئ ادوارد خراط. المنطقة دي كانت السنة اللي فاتت شاطئ رملي يا جماعة، كان في شاطئ رملي، ولكن طبعا بسبب ظاهرة النحر الشاطئ والمنطقة هنا اتاكلت تماما. اصبح زي ما احنا شايفين الامواج بتطلع لحد بره. شايفين الحواجز، شايفين كده ارتفاع الامواج عامل ازاي النهارده. هنكمل طبعا لسه في باقي الشواطئ وهوري حضراتكم لسه طبعا في كذا منطقة تانية معانا، وهوريكم المنطقة بتاعة كليوباترا اللي محمد غرق فيها. المنطقة بتاعة كليوباترا دي يا جماعة اللي محمد غرق فيها دي منطقة مش شاطئ، يعني مش مسموح فيها بالعوم، ولكن المنطقة دي منطقة تعتبر بلوكات كده وصخور زي اللي احنا شايفينها قدامنا بالظبط. خليني اقول لك بقى ان كمان المنطقة بتاعت كليوباترا اصعب من اللي احنا شايفينها قدامنا. حضرتك لما تشوفها معايا خلال الفيديو هتقول لي هو ازاي نزل في المنطقة ديت وازاي طبعا نزل فيها. انا عايز اقول لك ان بجد انا لما شفت شكل البحر في المنطقة دي اتخضيت والله. بجد شكل البحر هناك مرعب جدا جدا جدا. كده بقى احنا اتمشينا اهو ورحنا لحد منطقة كليوباترا، المنطقة طبعا المنطقة اللي هنا دي اللي محمد نزل امبارح فيها من الساعة 5 طبعا. لحد الآن ما طلعش لحد دلوقتي، وفرق الإنقاذ طبعا بتحاول تدور على محمد هنا في المنطقة. طبعا ربنا يطلعه لأهله بالسلامة وما يوجعش قلب أهله طبعا عليه، موقف صعب جدا نحتسبه عند الله شهيد. شايفين طبعا المنطقة هنا النزول فيها خطر جدا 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 يا جماعة. حاولوا بالله عليكم في الأيام اللي جاية لو حضرتك جاي البحر تحاول تكون حريص طبعا. خلي بالك طبعا ان الامواج في اسكندرية في الايام ديت، انا طبعا سمعت ناس في الارصاد بتقول شايفين اللي في وشنا كده دول اهل محمد طبعا واصحابه وقرايبه، كل البلد عند محمد جم. محمد من البحيرة طبعا شاب في مقتبل العمر، طبعا نحتسبه عند الله شهيد ربنا يرحمه. وفرق الانقاذ طبعا بتحاول تدور على محمد، ولكن بسبب سوء الاحوال الجوية اللي احنا فيها وبسبب ارتفاع الامواج الكبير جدا طبعا ده بيعطل مهمتهم. شفتوا الموجة طلعت لحد فين؟ شايفين الامواج بتطلع، مفيش بقى ولا حاجز نافع معاها ولا اي حاجة. الامواج بتطلع وبتوصل بينا لحد بره خالص. فطبعا ربنا يعدي النوة ديت على خير. هي نوة حر، ولكن طبعا مع الحر دوت مربوط بارتفاع الامواج وسرعة كبيرة جدا للرياح. لو حضرتك بقى في اسكندرية وطلعت وشفت اي شاطئ او اي منطقة في اسكندرية، مستنيك تقول لي حضرتك ده كده اهو كورنيش اسكندرية. على يمنا اتجاه المنشية ومحطة الرمل، وعلى شمالنا كده سيدي جابر. كده بالتحديد احنا في منطقة كليوباترا. خليني بقى اقول لحضراتكم لو حضرتك طلعت على البحر النهاردة وشفت او قابلت اي منطقة فيها ارتفاع امواج، يا ريت تقول لنا في التعليقات انا يا ياسر رحت منطقة كذا ولقيت فيها ارتفاع للامواج، دول اهل محمد زي ما بنقول. فمستني حضرتك ترد عليا في التعليقات وتقول لي شفت منطقة ايه في اسكندرية فيها ارتفاع في الامواج.
شايفين طبعا ارتفاع الموج كبير جدا يا جماعة بجد. ربنا يكون في عون الناس اللي هتغطس عشان تدور على محمد. موقف صعب جدا طبعا على اهله وعلى امه وعلى اخواته. شايفين الموج صعب جدا جدا جدا. طبعا في ناس بتقول ان ممكن يكون الطيار بتاع الرياح حرك محمد من هنا وداه لمكان تاني، ولكن كل اللي بنتمناه دلوقتي ودعوات حضراتكم ان محمد يخرج لاهله عشان اهله ياخدوه معاهم وهم مروحين. طبعا بقى ارتفاع الامواج ده ممكن يستمر معانا لحد يوم الاربع يا جماعة، فياريت طبعا ناخد بالنا. عارف في ناس كتير هتقولي طب انا حاجز دلوقتي مصيف ودفعت فلوس وجيت واخدت الشقة، هقضي ازاي المصيف؟ مش هروح البحر يعني؟ هقولك لا، روح البحر، بس وانت رايح البحر حاول تختار شاطئ يكون مفيهوش ارتفاع للموج. وتاني حاجة لما تنزل المية طبعا هتلاقي الشاطئ رافع الراية الحمراء. فيا ريت بقى حضرتك تحاول تاخد بالك، ولو معاك اطفال صغيرين تاخد بالك منهم، لان شايفين في تيار هوا جامد جدا مع ارتفاع الامواج. واللي بنتمناه من ربنا ان ربنا يحفظ كل اولادنا ويحفظ كل اخواتنا، ويعدي موسم الصيف السنة دي على خير. طبعا نوة غريبة جدا، نوة ارتفاع للأمواج وسرعة للرياح، ربنا يسلمها علينا وعلى حضراتكم. نتمنى طبعا ان تغطية النهاردة تكون ادت المطلوب منها، ونكون قدرنا نوصل لحضراتكم معلومة مفيدة. ودمتم في حفظ الله وامانه، والسلام عليكم ورحمة الله.